الماء كي تخرج من l'usine تنحط في القرع تاع بلاستيك، تنحط في les camions exposés au soleil، توصل عند ال grossiste راهي تحت الشمس، تروح الحانوت راهي تحت الشمس فوق التروطوار، توصل المستهلك راهي معبره les nanoparticules en plastique اللي يمتصهم الجسم كي نشربوه ويفوتوا في الدم، وراهي خاليه من الاملاح المعدنيه. على بالنا باللي جسم الانسان تاع adulte، جسم تاع adulte متكون ب 60% من الماء، جسم الاطفال متكون ب 75% من الماء، 75% من الماء. Donc الماء يخصنا نحاولوا نديروه باش نشطوه وباش نحيوه. نتوع بكري كان يقول لك نحيي الماء بهادو la terre cuite، هاي اللي تحيي الماء. ها la terre cuite تطلق الاملاح المعدنيه في الماء، donc غادي تريكوبيري الماء تاعك غني بالاملاح المعدنيه. زيدي فيه مغرف تاع بيكربونات. علاش مغرف تاع ماكله تاع بيكربونات؟ على خاطر البيكربونات يرد ال pH نتاع الماء تاعك، وال pH c'est très important، يرد ال pH تاع الماء تاعك alcalin قلوي، لان الخلايا والفيروسات وبعض الفطريات والخلايا surtout السرطانيه تبغي بزاف المحيط نتاع الجسم يكون حامض. انت ردي لها المحيط alcalin باش ولادك تحميهم. من جهه اخرى، كي تبغوا تشرو l'eau minérale تاع البلاستيك، دائما شوفوا ال pH تاعي خاص يكون فوق 7، تحت من 7 راه acide، اخطيكم. وثانيا les résidus يكونوا ناقصين بزاف، وال nitrite nitrate يكونوا ناقصين بزاف. ونوعوا من الماء، نوعوا، parce que كاين اللي فيها مغنيسيوم بزاف، بوتاسيوم قليل، كالسيوم بزاف، صوديوم قليل، وهي رايحه. الحاجه الزوجه، الماء اللي يتباع في les citernes اللي داخل في الحوانيت، هذوك اللي يجيبوا الماء يبيعوا les citernes، les citernes تاع الماء داخل في الحوانيت، هذاك الماء مليحه، elle est exposée aux analyses régulièrement، elle est analysée، donc ما تخافوش منها، parce que les contrôles يفوت souvent analyser الماء، وراهم حاطين الورقه تاعهم تما لداخل في الحانوت، كاتب لك ال pH شحال و les résidus وال nitrite والكالسيوم، حاطين كل شيء على حسب les analyses. ومن جهه واحده اخرى، هذيك الماء n'est pas exposée au soleil، هذيك من la source في les citernes en métal يحطوها تما لداخل، mais elle est pas exposée au soleil، donc normalement هذيك c'est une eau qui est potable qui ومليحه. انا بعدا je la prends. هذه هي. Donc si vous avez aimé, un pouce, un j'aime et abonnez-vous.